هذه HD. ايه HD كاميرا. ترى لها ميزات، تتحرك. ولد. تتحرك. يا اخوي خلهم. ترى لها ميزة الكاميرا هذه، تتحرك. شوف شوف ميزاتها، شوف. تعال تعال تعال. شوف تنقل اي حدث. شوف سوي حدث يا غازي. شوف. لا لا لا، حتى الكاميرا طاح. لا لا، الله يحييك. والله تقرا حي حينما تقرا والله تقرا حي. احنا طيحنا واحد. والله انت تعطيني عينك حبه، والله انت تعطيني عينك حبه، والله انت. يا ولد يا زين الجو من غير بث، صح ولا لا؟ يا جال شلال جدي ما يجيك. والله ما بهبل. الله ييسر امرك ان شاء الله. شلني انا.